السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم معتز فيديو جديد عن اي فوتبول 2022. طبعا شباب نزلت لكم اخبار كثيرة عن اي فوتبول 2022 ومنها انه موعد الاصدار اخيرا يوم 14 ابريل يوم الخميس اللعبة الكاملة هتنزل. وطبعا قلت لكم بعض المعلومات المهمة بخصوص دور الماي كلاب وانه اسمه تغير بكريتيف تيم بعدين وصلوا للاسم النهائي وانه اسمه بيجي دريم تيم. طيب دي جديد انه فريق التطوير بنفسه قال انه كل شهرين هيبقى في تحديث رئيسي لاي فوتبول 2022. يعني ايه تحديث رئيسي؟ يعني تحديث قوي زي التحديث اللي هينزل 1.0.0. التحديث الرئيسي ده بيكون فيه تعديلات كبيره جدا زي ما انتم شفتوا في التحديث ده، فكل شهرين هيبقى فيه تحديث من نفس النوع ده يا شباب. طيب وكمان لما التحديث ينزل وتحملوا جميع اعدادات اللعبه هترجع الى الاعدادات الافتراضيه كانك محمل اللعبه من جديد. يد التحكم هترجع زي ما هي برضه من الاول خلص، لانه دلوقتي يد التحكم يعني الكنترول الجديد تقريبا بقي شبيه اللي بيس 21، فكل شيء هيتعين كانك منزل اللعبه جديد. والكاميرا هتكون على وضع الملعب وباقي اللعبه شباب، يعني كل شيء هيرجع للوضع الافتراضي. لو انت مغير شيء هتضطر انك انت ترجعه مره ثانيه. طيب دلوقتي شباب في الفيديو ده هقول لكم الحياة اللي هتكون موجوده في التحديث 1.0.0، يعني الاضافات الجديده الخاصه بالتحديث الكبير. وكمان هقول لكم شويه كلام كونامي قالوه مهم جدا انكم تكونوا عارفينه. فيلا على طول للفيديو يا شباب. طيب شباب، اولا شركه كونامي بتعترف باخطائها. تعالوا نشوف شو شركه كونامي كاتبه ايه على موقعهم الرسمي. بيقولوا لقد دخلنا في فتره تطوير لمده عامين لاي فوتبول 2022، وبيقولوا ومع ذلك فقد ركزنا بشكل كبير على اخراج اللعبه في الوقت المحدد لدرجه اننا فقدنا اهم شيء وهو الجوده. طبعا هنا بيعترفوا انه لعبتهم كانت ناقصه كثير جدا، ان الرسومات كانت سيئه، جوده اللعبه بشكل عام كانت سيئه زي ما انتم شايفين. بيقولوا لدرجه اننا فقدنا اهم شيء وهو الجوده. وبيقولوا بطبيعه الحال مقابل انه احنا فقدنا اهم شيء وهو الجوده في اللعبه، بيقولوا قوبلنا بتعليقات نقديه من المعجبين المحبطين بحق. يعني مقابل انهم هم نزلوا لعبه جودتها سيئه، طبعا اتفاجئوا بانه في تعليقات كثيره من المعجبين كانت محبطه، انه المعجبين دول كانوا محبطين. بيقولوا من بعض اللي حصل ده لقد عمل فريق التطوير بجد منذ ذلك الحين لاستعادة ثقة مشجعينا الكرام. وبيقولوا بالإضافة إلى ذلك من أجل أن تكون اللعب أكثر إمتاعا لعشاق كرة القدم في جميع أنحاء العالم، كجزء من التزامنا بتحسين اللعبة ضفنا أوامر جديدة والعديد من العناصر الهجومية والدفاعية السائدة في ألعاب كرة القدم الحديثة. وبيقولوا لقد أعددنا أيضا تعديل توازن اللعبة وإصلاح الأخطاء لضمان تجربة لعب ممتعة. زي ما أنتم شايفين إنه بيقولوا إنه فريق التطوير اخذ عهد على نفسه انه هو يستعيد ثقه متابعين لعبه اي فوتبول والمعجبين بلعبه اي فوتبول. بيقولوا عشان كده احنا التزمنا بانه احنا هنخلوا اللعبه اكثر امتاعا. بيقولوا عشان نكسب ثقه المتابعين وانه احنا نحاول ان احنا نصلحوهم بمعنى اصح. بيقولوا ضفنا اوامر جديده والعديد من العناصر الهجوميه في لعبه اي فوتبول 2022. طبعا ده شباب هيبقى في التحديث الكبير. انا دلوقتي لسه ما دخلتش لاضافات التحديث، انا هنا بتكلم عن المقدمه اللي بيقولوها شركه كونامي. تمام، مختصر اللي قلت يا شباب لغايه دلوقتي هم بيعترفوا باخطائهم وبيوعدوا انهم هيقدموا لعبة رائعة. تعالوا شايف هنا كمان شوفوا الجديد. بيقول على الرغم من مرور 6 أشهر على الإصدار الأولي في سبتمبر اللي هو النسخة 0.9.0 أول نسخة من إي فوتبول، بيقول نعتقد إننا وصلنا أخيرا إلى مستوى من الجودة يمكننا الوصول به، ومن هنا جاء القرار إصدار 1.0.0. يعني زي ما أنتم شايفين يا شباب كونامي بيقولوا إحنا عارفين إنه من 6 شهور أطلقنا نسخة كانت سيئة، ولكن بيقولوا إحنا حاليا لدينا نسخة اللي هي 1.0.0 وإحنا واثقين فيها إنها تكون لعبة جيدة. طبعا هنا يا شباب كونامي زي ما أنتم شايفين بيقول نعتقد إننا وصلنا أخيرا إلى مستوى من الجودة يمكننا الوثوق به. ده معناه إن شركة كونامي واثقين من منتجهم اللي هم هيصدروه يوم 14 إبريل. طبعا يا شباب هنا ده مش معناه إنه اللعبة هتكون خرافية، ولكن عايز أقول لكم إنه اللعبة هتكون جيدة يا شباب. في فرق من إنه اللعبة هتكون خرافية أو يعني لعبة جيل تالي، وفي فرق من إنه اللعبة هتكون جيدة. أنا هنا عاوز أوصلكم إنه شركة كونامي وصلت لمستوى كويس باللعبة، لأنه اللعبة اتحسنت رسوميا والجيم بلاي بيجي أفضل من الأول بكثير. وكمان بيقولوا مش هنوصل لغاية التحديث 1.0.0 وهنوقف خلاص، لا ده بيقول ده لسه لدينا بعض الوظائف الإضافية التي سيتم تنفيذها في التحديثات المستقبلية. ده معناه إنه لسه كمان في تحديثات تانية في المستقبل هتحسن وهتخلي لعبة اي فوتبول أفضل من الأول بكثير. ده لسه في كمان إصدارات تانية أكتر من كده، في الإصدار 2.0.0. إحنا هنا خلاص رايحين نلعب الإصدار 1.0.0، لا ده لسه في إصدارات تانية أعلى من الإصدار 1.0.0 هينزلوها للعبة اي فوتبول قريبا. بيقول عشان كده ترقب المزيد من المعلومات في المستقبل. يغضون ذلك نأمل بالتأكيد أن تستمتع بلعبة اي فوتبول الجديدة.
طيب شوف دلوقتي تعالوا نتعرفوا على الاشياء اللي هتكون موجوده في التحديث او الاضافات الجديده للتحديث 1.0. طيب شباب، اول شيء اضافات التحديث 1.0 بيقولوا انه في تغييرات في الدفاع، ويضافوا زر جديد من خلاله هتقدر تضغط. بيقولوا من بين جميع التعليقات اللي تلقيناها اللي طبعا المعجبين كانوا محبطين، بيقولوا اهم الحاجات السلبيه اللي المتابعين ركزوا عليها وكتبوها لنا في التعليقات. بيقولوا انه اغلب المتابعين كانوا بيشتكوا من الدفاع، وبيقولوا علق الكثير منكم على مدى صعوبه الدفاع واستخلاص الكره في لعبه ايفوتبول 2022. بيقولوا بعد مراجعات واولويات متعلقه بالدفاع قررنا انه احنا نغيروا اعدادات الزر الافتراضيه لجعل الدفاع اكثر سهوله. يعني نظام الدفاع الموجود في لعبه ايفوتبول النسخه الحاليه اللي هي 0.9.1 خلاص تحديث 1.0 هتتغير، والدفاع هيبقى سهل اكتر من كده، وفي تغييرات تمت على نظام الدفاع في لعبه ايفوتبول. وبيقولوا الكنترول اللي كان موجود في بيس 21 اللي هو من نسخ بيس السابقه هيرجع مره ثانيه للعبه ايفوتبول 2022. وبيقولوا اضافه الى ذلك ضفنا شيء جديد وهو التدخل بالكتف. يعني شوف دلوقتي هيبقى في زرار تدوس عليه لو انت بتجري والخصم بيجري جنبك، في زرار هتدوس عليه يقوم اللاعب بتاعك يدي كتف للخصم، فبالتالي يوقعه على الارض ويبقى كتف قانوني طبعا ما فيهوش اي اخطاء. طبعا الميزه دي هتبقى موجوده في لعبه ايفوتبول في التحديث القادم، وبصراحه الحاجه دي انا مستنيها يعني ومتحمس ان انا اشوفها، ان انا ادوس على زرار واللاعب يتدخل بجسمه. طبعا عشان تعمل حركه زي دي فانت لازم يكون معاك لاعبين اجسامهم قويه زي بوجبا. المهم يعني شباب طبعا لاعبين تكون لياقتهم عاليه عشان تقدر تستخدم شحنه الكتف او طريقه استخلاص الكره بالكتف. طيب شباب، والشيء الثاني هو التمريرات. بيقولوا الى جانب الدفاع برضو احنا تلقينا الكثير من التعليقات من المتابعين بخصوص التمريرات، وانه يعني التمريرات في لعبه ايفوتبول كانت سيئه وكانت بطيئه، وانه كان هناك الكثير من الاخطاء في التمريرات. في ضوء ذلك تم اجراء تحسينات على اللعبه مع التركيز على توازن اللعبه وارضاء عناصر التحكم. بيقولوا لقد قمنا بزياده سرعه التمرير بشكل عام. يعني دلوقتي يا شباب التمرير في لعبه ايفوتبول اللي هو الباص، حركه التمرير الباص نفسه بقي سريع في اللعبه مش بقي بطيء زي الاول. وبيقولوا لقد حسنا الذكاء الاصطناعي بشكل كبير عند استلام الكره. التمريرات الغير صحيحه انخفضت بشكل كبير يا شباب في اللعبه، ولكن ده معناه انها لسه موجوده، ولكن هم بيقولوا ان هي انخفضت بشكل كبير. طيب شو كمان بيقولوا ان المهارات دلوقتي بقت اسهل من الاول بكثير. طبعا المهارات اللي انها كانت ثقيله وكانت صعبه في لعبه ايفوتبول دلوقتي شركه كونامي بتقول انه المهارات في لعبه ايفوتبول اصبحت اسهل من السابق بكثير وبقت سلسه اكثر. واخيرا الحاجه اللي كنت اتمناها من زمان ان شركه كونامي بقت تهتم بالانترنت يا شباب او الاونلاين في اللعبه. زي ما انتم شايفين هم كاتبين تحسين الاتصال عبر الانترنت من اجل تحسين استقرار الاتصالات عبر الانترنت، كاتبين وكذلك لتقليل عدد المطابقات الملغاه اللي هي يا شباب لما تروح تقابل خصم ويجيب لك خصم وتلعب ما يعني تروح اللعبه تطلع وحديها. بيقولوا انه ده خلاص المشاكل دي تقريبا هي موجوده، ولكن نسبه انها تقابلك هتبقى قليله. يعني هم بيقولوا انه كل شيء اتحسن في اللعبه. بيقولوا نبحث ايضا باستمرار عن طرق لتحسين وقت الاستجابه للمباريات عبر الانترنت، وبيقولوا من اجل ضمان افضل تجربه كره قدم سنواصل مراقبه الموقف بعد التحديث واجراء التحسينات حسب الحاجه. يعني بيقولوا بخصوص الاونلاين لسه لما يكون في مشاكل احنا هنصدروا تحسينات باستمرار للاونلاين لما يكون في مشاكل معينه بتواجه المستخدمين. وهنا اخيرا بخصوص الخطط في اللعبه بيقولوا ان احنا قمنا بتنفيذ الميزات الاضافيه وتعديلات تاليه على خطه اللعبه من اجل استعاده بعض الوظائف المحببه وكذلك اصلاح بعض المشكلات. يعني بيقولوا ان هم ضافوا اشياء كنتوا انتم بتحبوها في نسخ بيس السابقه الى لعبه ايفوتبول. بيقولوا ضافوا مميزات اضافيه زي تغيير التشكيل اللي هذه كانت موجوده في كل نسخ بيس واتشالت السنه دي. بيقولوا ان احنا ضفناها مره ثانيه، واللي هي شبه التعليمات الفرديه للاعبين. وبيقولوا الاعدادات التلقائيه والتكتيكات الفرعيه واداره البيانات كله ده شباب رجع مره ثانيه للعبه ايفوتبول 2022. وبيقولوا حيث قمنا ايضا بتنفيذ العديد من المميزات والاصلاحات الاخرى المتعلقه باللعبه. بيقولوا حيث سنخوض لعبه كره قدم جديده بالتفصيل عندما يتم نشر التحديث القادم. يعني هنا شركه كونامي بتقول لكم انتم كانكم رايحين تلعبوا لعبه كره قدم جديده لما تحملوا التحديث وتلعبوا اللعبه. وكمان برضه بخصوص طور الدريم تيم زي ما انتم عارفين الشباب انه هو كان الماي كلاب خلاص دلوقتي بقى دريم تيم. بيقولوا في هذا الوضع هتتمكن من اختيار اللاعبين والمديرين المفضلين لديك عند التوقيع عليهم. بيقولوا يمكنك بعد ذلك تطوير لاعبيك ليتناسبوا مع اسلوب لعبك الشخصي. يعني لو انت بتلعب دفاع هتقدر انك انت تطور اللاعبين دفاعيا بحيث يتناسبوا مع طريقه لعبك. بيقولوا مما يعني ان لديك حريه غير محدوده تقريبا في تشكيل الفريق حسب رغبتك. وبيقولوا قم ببناء فريق الاحلام الخاص بك مع لاعبيك المفضلين بالاضافه الى اللاعبين اللي انت طورت. طيب واخيرا بخصوص نسخه الجوال طبعا بيقولوا برضه نود ان نعتذر مره اخرى. يعني هم بيعتذروا مره اخرى لانه تحديث الجوال اتاخر للاسف. بيقولوا يعمل فريق التطوير بجد على اصدار الهاتف المحمول من اللعبه للتاكد ان الاصدار النهائي باعلى جوده وهو ما يستحقه معجبونا الكرام. وبيقولوا سنقوم بالاعلان عن اصدار تحديث نسخه الهاتف المحمول
قريبا في غضون ذلك نقدر صبرك كثيرا. تمام يا شباب، نسخة الموبايل للأسف هتتأخر. طبعا يا شباب كده أكون قلت كل الأشياء اللي هتكون موجودة في لعبة اي فوتبول. لو عندك أي سؤال تاني اكتبوا لي في التعليقات. بس كده أكون وصلت لنهاية الفيديو. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. شكرا على الدعم، شكرا على المشاهدة، واستنوني في الفيديوهات القادمة، وسلام.